بواحد من فنادق شيكاغو الراقية سنة 1935، دخل زبون جديد سجل اسمه رولاند أوين. ما عنده شنطة، بس يحمل ويا دفتر وشفرة حلاقة. الموظف لاحظ تصرفاته غريبة، عيونه تراقب، ما يحب يحكي ويا أحد. ثاني يوم الخدام سمع صوته بالغرفة وهو يهمس بتليفون ويقول: "لا، لا تجي هسه، استنى لبعدين". وراها بساعات صارت الصدمة. الخدام دخل ينظف ولقى رولاند مطروح على الأرض، دم يطشر بكل مكان، تليفون مكسور، وضربة قوية براسه. الشرطة اجت، سألت، دورت، الكل قالوا: "ما شفنا أحد يطلع أو يدخل من الغرفة". الكاميرات؟ ماكو كاميرات بهذيك الأيام. الجثة نقلت، وورا أيام انكشف إن اسم رولاند أوين أصلاً مو حقيقي، وما حد قدر يعرف منو هو ومنو اللي قتله وليش. لحد هسه هاي الجريمة ظلت بدون جواب، والقاتل ظل حر.